دايما الأصوات بتشدني، وبلاحظ إن كل مكان بروحه فيه أصوات بتميزه. خلينا أفرجكم على أصوات موسكو. Привет. Привет. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция. يلا بينا. Ice, step tam nie ta ice. Tam. За всю хуйню! Ура! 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 Родная. Откуда задвигаем шторы Спасибо. behind the scenes ظبطت الترايبود اهو قدام المكان اللي انا عايز اصوره في موسكو ستيت يونيفرسيتي، اشهر جامعه موجوده هنا. فانا عايز اعدي فريم قدامها، ظبطت الكومبوزيشن وحطيت الترايبود اهو شايفين، وبعد كده ظبطت البالانس بتاعه بقى، شويه تلج من هنا على شويه حته من الشنطه عليه، اتعاملت يعني. وبعد كده بشغلها، ما هي هتاخد 5 ثواني تفصل، فلازم سريعا بقى اعمل الشغل. تقريبا كنت في السايد الغلط. بص الكومبوزيشن كده شكله مظبوط اهو. هحط بقى الكاميرا واعدي من هنا. انتهى. ميشن سكسس. دايما الاصوات بتشدني، وبلاحظ ان كل مكان بروحه فيه اصوات بتميزه. خلينا اتفرجوا على اصوات عارفين فيديوز دي اسمها شايفه. وبلاحظ ان كل مكان بروحه وبلاحظ ان دايما الاصوات بتشدني. خلينا اتفرجوا على اصوات موسكو. حاليا في الطريق بدور على مكان بيلعبوا فيه بلياردو. جو وحش دلوقتي مش عارف ليه. بص المنظر، كل ده في سبيل الفيديو. طب يا جماعه، امبارح كنت في الهوستل بفرج الشباب الروس على شويه الفيديو بتاع اصوات موسكو، فهم عرضوا عليا بقى ان احنا نروح حاجه اسمها بانيا، دي زي ساونا كده روسي. معانا هنا Russian بانيا. Say it again. Come here. السلام عليكم. أليكس الجاد فادر بتاعنا. السلام عليكم. رسلان. رسلان بدار. اوكي. ديما سيرجي. Серег, тебя не видно, когда так близко подходишь? بصوا يا جماعه المكان عامل ازاي. ده الكوخ اللي احنا او بيت احنا مأجرينه، بيبقى بالساعه عشان نخش نعمل ساونا. لو شايفين بره اهو ده البول بننزل فيه ميه ساقعه. انت بتنزل في جاكوزي وميه ساقعه وفي ساونا هنا. بس خلينا نفرجكم على المكان عامل ازاي.
بصوا دي الساونا، دي الساونا هنقعد فيها دلوقتي. بصوا بقى المكان اللي هو ده في التلج، ده في التلج، جاكوزي في التلج، وبعد كده بتنط بعد الساونا وتنط في الميه هنا. دي هنعملها كلها دلوقتي. Начнем? Я думаю. 1, 2, 3, guys, and let's go. Давай. Давайте продолжим просто напевки.